بس ينوي الترشح في رئاسة الجمهورية. أيوة. ايه البرنامج بتاعك الانتخابي؟ الانتخابي بتاعي اولا الرؤساء والوزراء جميعهم مش هنحكمهم، هوديهم في الجبل وهديهم 1000 جنيه يا عم في الشهر، خليني يا عم كريم بدل المليارات اللي اخذوها دي، هديهم الواحد 1000 جنيه يعيش هو وعياله كده. حلو ان ده نظام محترم على الاخر. تمام حلو. هديلهم الواحد 1000 جنيه يعيش هو وعياله وياكل ويشرب منها ويجيب لحمه ويبكس ويعمل زي ما كانوا يعملوا معاه تمام الناس الغلابه. تمام. ده البرنامج الاول. تمام. وعفى الله عما سلف في التعذيب والمعتقلات واللي كانوا يعملوه، راح نوديهم بس يعيشوا في الجبل زي ما كنا نعيش. ايوه. البرنامج الثاني امن الدوله كبيرا صغيرا من الاول للعسكري بتاعه، يخش الزنازين ياخذوا شهر بس يجربوا نفسهم بكار اللي كانوا يعملوه في الناس. تمام كده حلو. حلو. اظن مظبوط وكلام عدل. كلام زي الفل. لا محاكمات ولا حاجه. تمام. حاجات بس يجربوا نفسهم. تمام. نمرة 3. نمرة 3. تمام. الناس الغلابة دي المليارات بتاعتها تجي. حلو كده. حلو. وتتوزع على الناس الغلابة سوية. تمام. ما فيش حد أحسن من حد. تمام. لأن هم شعب مصر وهم شقيوا في مصر وضاخوا في مصر وتعبوا في مصر، لازم ياخذوا حقهم من مصر. تمام. كده حلو. حلو. كله كبيرا صغيرا. تمام. الوظائف البترول زي الفراش يعني الفراشين بترول زي فراشين ايه جميع الشركات. تمام. مديرين بترول زي مديرين جميع الشركات. تمام. مديرين مستشفيات، مديرين قطارات، مديرين مش عارف، كله يمشي سويه. كده حلو. حلو. اظن ده كلام عدل. كلام زي الفل. مفيش حاجه. هتاخد الوزراء توديهم فين وبتوع الحزب الوطني؟ الحزب الوطني ما يبقاش حزب وطني بقى. تمام. يمسك عماله وفراشين ومساحين وحاجات زي كده، كان الناس اللي كانوا يحطوها وياكلوا اموالها والواحد يدفع له 30 مليون عشان ياخذ له 100. هتاخد الوزراء بقى هتوديهم فين ويشتغلوا فين؟ في الجبل. يعملوا ايه؟ مزارع يقعدوا يعيشوا بعيالهم فيه. تمام. اولا. تمام. هنكرمهم. انا مش هندرسهم ولا نحكمهم ولا راح نأدبهم ولا نعمل لهم حاجه. ايه ادبهم؟ هياخد بس ال1000 جنيه. طيب. ونوريني هيعيش ازاي. ماشي. هتعمل ايه بقى في الشعب المصري؟ الشعب المصري ياخذ بقى ايه؟ يعيش، ياخذ ايام حلوه. تمام. ايام اللي اتحرم منها لازم يعيش. ايوه. زي ايه؟ هتعمل لهم ايه يعني؟ وظائف. ايوه. خدمات. تمام. وزع المليارات اللي جد تتقسم كل واحد نص مليون. تمام. حقه. بلاش وظيفه يبقى يشتغل بنص مليون يشتغل. طبعا السويس دي بقى ايه؟ اجيب المحافظ بتاع السويس. ايوه. اخذ الاموال بتاعته واقسمها على الغلابه اللي اتحرموا. تمام. وخد اموالهم وباع للفتح نفسح والفش والكلام الفاضي. تمام. كله. اجيب جميع اللي ضربوا الناس اللي ضربوا في قاعد يقولوا عليهم دي الشهداء. مش عارف ايه، قال من برا ويقول لك دي حاجات جاي من برا وزي ما بتاع امن الدوله والكلام الفاضي اللي كانوا يعملوه دي. ده كانوا يقولوا عليهم مخربين الثوره. لا، الثوره دي هي اللي رفعت شعب مصر ورفعت روح مصر. تمام. وخلت الانسان كرامه. تمام. ارفع راسك فوق انت مصري. الله. ارفع راسك فوق انت مصري. الله. فدي الثوره هي اللي رفعت الروح. تمام. الشعب كان محكوم بالحديد والنار. دلوقتي الشعب اللهم لك الحمد والشكر. تمام. اجيب الناس اي واحد طلع الطلقه وتحرم بعد الفحص والمحص مع الجماعه اللي كانوا يعملوه. تمام. اجيب الجماعه دول احاكمهم في ميدان التحرير. تمام. رميا بالرصاص. لا، التحرير لا. التحرير خليه زي بعض. انا اسحب الكلمه. خلي ميدان التحرير. خلي ميدان التحرير نضيف زي ما هو. انا راح اجيبهم المكان اللي ضربوا فيه الناس. تمام. يتضربوا فيه، لان العين بالعين والسن بالسن. ايوه. والباقي اظلم. تمام. هتعمل ايه بقى في حبيب العدلي؟ حبيب العدلي ده بصراحه مش هموته. ليه؟ لو موته حرام علي اسمها رحمته. حبيب العدلي ده اجيبه احاكمه قدام الناس عن جميع التلفزيونات والرأي العام والشعب المصري يتفرج. هعمل ايه فيه؟ هتعمل فيه ايه بقى؟ هجيبه انزله في السجن اللي كان عامله بتاع امن الدوله في مدينه ناصر اللي هو حارب فيه الغاز والحاجات اللي اكتشفت. واخليه بس ياخد اسبوع واطلعه واديه في الجبل واديله 1000 جنيه يعيش منه زي الناس الغلابه اللي كانت. تمام. اظن كلام عدو مظبوط 100%. تمام. بعد كده الشعب لازم ياخذ
حريه. تمام. لازم الشعب يعيش. الفلوس اللي اتخذت دي الجي المصر تتقسم فرضا. تمام. والنهب والفطس والمط والكلام الفاضي ده بلاش منه. تمام. اظن هو السلام عليكم ورحمه الله. استنى، في سؤال بقى، تقول ايه للبلطجيه بقى والصيع اللي بيخربوا في البلد؟